كاين الراجل يحطم مرته، كاين طاقة سلبية، ندير هذيك لا ما ديريهاش، نشرو هذيك لا ما تشريش هذيك، باغي لا ما تشريش هاك service، باغي نبنو لا ما نبنوش، يحوس غير ياكل اختي. كاين راجل يحطم مرته اختي، ما يخليهاش معنويات، ما يخليك تعمري دارك، ما يخليك تلبسي، ما يخليك تخرجي، ما يخليك ديري والو، تقعدي كالطلابه معاه ويعلمك كيفه قلبك يقولها لك كيفه. فهمتيني اختي؟ قلت لك المراة وحدها الا كنتي هجاله راكي تباطاي توصلي، parce que عندك هدف، ما عندكش راجل خاصني نوصل. بصح مين يكون معاك في الدار يحطمك، يكره لك حياتك، يدبرسك، يخليك داخله في حيط، يخليك تشوفي كاع انت حيه بصح انت ميته. تبغي تشري ليزار يوقف لك هنا، تبغي تشري tapis يوقف لك هنا، تبغي تشري service يوقف لك هنا، تبغي تفواياجي يوقف لك هنا. شغل جاي غاده، انسان ما يبغيش يعيش، انسان يحسب غير على الدراهم اختي. هذا ما تقدرش توصلي معاه، هذا شحال ما تصبري معاه تحطمي اختي معنويا. تشوفي الناس كاع عايشين غاية لاباس، انت راكي retard. ليزار تاني ما تقدرش تشريه، rideau تاني ما تقدرش، parce que علاه؟ انسان معقد في عقله، ما يخليكش توصلي وين راكي باغية. Alors là كنت تقولي باغي نخدم، ها كنت باغي نخدم، السم محتاجه الخدمة، راكي محتاجه، بصح يقول لك ما تخدميش parce que خايفك لا ديفلوبي عليه، خايفك لا ينحلوا العينين، خايفك لا ديري التاويل، خايفك تبدليه، خايفك لا يعمروك النساء ويحلوا لك عينيك. سمعتيني اختي؟ هادو هما كاين نص الرجال كيما هكا. كاين الراجل يحطم مرته، كاين طاقة سلبية، ندير هذيك لا ما ديريهاش، نشرو هذيك لا ما تشريش هذيك، باغي لا ما تشريش هاك service، باغي نبنو لا ما نبنوش، يحوس غير ياكل اختي. كاين راجل يحطم مرته اختي، ما يخليهاش معنويات، ما يخليك تعمري دارك، ما يخليك تلبسي، ما يخليك تخرجي، ما يخليك ديري والو، تقعدي كالطلابه معاه ويعلمك كيفه قلبك يقولها لك كيفه. فهمتيني اختي؟ قلت لك المراة وحدها الا كنتي هجاله راكي تباطاي توصلي، parce que عندك هدف، ما عندكش راجل خاصني نوصل. بصح مين يكون معاك في الدار يحطمك، يكره لك حياتك، يدبرسك، يخليك داخله في حيط، يخليك تشوفي كاع انت حيه بصح انت ميته. تبغي تشري ليزار يوقف لك هنا، تبغي تشري tapis يوقف لك هنا، تبغي تشري service يوقف لك هنا، تبغي تفواياجي يوقف لك هنا. شغل جاي غاده، انسان ما يبغيش يعيش، انسان يحسب غير على الدراهم اختي. هذا ما تقدرش توصلي معاه، هذا شحال ما تصبري معاه تحطمي اختي معنويا. تشوفي الناس كاع عايشين غاية لاباس، انت راكي retard. ليزار تاني ما تقدرش تشريه، rideau تاني ما تقدرش، parce que علاه؟ انسان معقد في عقله، ما يخليكش توصلي وين راكي باغية. Alors là كنت تقولي باغي نخدم، ها كنت باغي نخدم، السم محتاجه الخدمة، راكي محتاجه، بصح يقول لك ما تخدميش parce que خايفك لا ديفلوبي عليه، خايفك لا ينحلوا العينين، خايفك لا ديري التاويل، خايفك تبدليه، خايفك لا يعمروك النساء ويحلوا لك عينيك. سمعتيني اختي؟ هادو هما كاين نص الرجال كيما هكا. كاين الراجل يحطم مرته، كاين طاقة سلبية، ندير هذيك لا ما ديريهاش، نشرو هذيك لا ما تشريش هذيك، باغي لا ما تشريش هاك service، باغي نبنو لا ما نبنوش، يحوس غير ياكل اختي. كاين راجل يحطم مرته اختي، ما يخليهاش معنويات، ما يخليك تعمري دارك، ما يخليك تلبسي، ما يخليك تخرجي، ما يخليك ديري والو، تقعدي كالطلابه معاه ويعلمك كيفه قلبك يقولها لك كيفه. فهمتيني اختي؟ قلت لك المراة وحدها الا كنتي هجاله راكي تباطاي توصلي، parce que عندك هدف، ما عندكش راجل خاصني نوصل. بصح مين يكون معاك في الدار يحطمك، يكره لك حياتك، يدبرسك، يخليك داخله في حيط، يخليك تشوفي كاع انت حيه بصح انت ميته. تبغي تشري ليزار يوقف لك هنا، تبغي تشري tapis يوقف لك هنا، تبغي تشري service يوقف لك هنا، تبغي تفواياجي يوقف لك هنا. شغل جاي غاده، انسان ما يبغيش يعيش، انسان يحسب غير على الدراهم اختي. هذا ما تقدرش توصلي معاه، هذا شحال ما تصبري معاه تحطمي اختي معنويا. تشوفي الناس كاع عايشين غاية لاباس، انت راكي retard. ليزار تاني ما تقدرش تشريه، rideau تاني ما تقدرش، parce que علاه؟ انسان معقد في عقله، ما يخليكش توصلي وين راكي باغية. Alors là كنت تقولي باغي نخدم. ها كون باغي نخدم. السم محتاجه الخدمه، راكي محتاجه، بصح يقول لك ما تخدميش parce que خايفك لا développer عليه، خايفك.